سلام البنات، كي راكم دايرين؟ كي راكم مع الصحة؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي ومهنيين في احسن الاحوال. صلوا على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم جبت لكم البنات واحد الحلوة من اروع ما يكون، وطرية وشابة وهشيشة وسهلة، اللي هي حلوة الفرماج وال flan. تبعوا معايا خواتاتي ودوك تشوفوا. هنا كما راكم تشوفوا بالبديه عندنا نص رطل دهان يكون على حرارة المطبخ، كما راكم عارفين يجي كي البوماده. نديرو هذاك النص رطل، وعندنا معاه 6 حبات فرماج، اي فرماج يكون عندكم، ماشي مشروط اي فرماج، المهم يكون عندك 6 حبات ونص رطل دهان. نديروهم في رحبه مع اللي راهم طريين، الدهان راه طري كل البوماده، ما غاديش يغبني في الخدمة. انتي الا كان عندك في الفريجيدير جبديه قدام وخليه يطرى لك، يعني في الكوزينة يطرى باش تخدمي به. وهنايا كما راكم تشوفوني ندير في الفرماج. هاد الحلوة تجي طرية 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 وتجي شابه، الشكل تاعها روعه. نديروا الفرماج تاعنا كما راكم تشوفوا، انا ما قطعت لكم حتى حاجة، وريت لكم كلش كما même الفرماج راني نقية معاكم. درنا نص رطل دهان، ودرنا 6 حبات فرماج، درنا نص كاس تاع زيت، الكاس تاع ليمونات، ونديرو هنايا وحده la vanille. انتي لا عندك تاع السائلة ديري السائلة normal. وهنايا السر تاعها ال flan. ال flan تيا شوفي le goût اللي يعجبك ديريه. انا عندي هنا تاع la vanille، تبعت بغيت النكهة نديرها vanille، انتي تبغي ديري كراميل، ديري تاع banane، ديري ما كاش مشكل، بصح من الاحسن شوفي اللي كيما قال لك يجي le goût تاعه مع الفرماج. هنا عندي انا 3 مغارف flan، ما هذوك القوابس الصغار، ما شري كاع ما عندكش في الدار شي قابسه صغيرة ودي منها 3 مغارف. وانايا هنايا غادي نخدمه بالبرا خواتاتي باش يجيكم الخدمة ساهله، ولا بغيتي ديري بال batteur ديري بال batteur، ما كاش مشكل. نوخروا هذا كاع بالمغرف. راكم تشوفوا الدهان عندي كي راه طري، هنا ما غاديش كاع يغبني وما غاديش يدي لي الوقت. هنا راكم تشوفوا شيرة السكر ما درتش، ما فيها لا سكر لا بيض لا والو، غير الدهان والفرماج و la vanille وال flan. راهي قدامكم البنات، وتجيكم ما شاء الله، تجي حلوة طرية. انا غادي نخدمه بالبرا باه ما ندير لكمش الحس. هنا قد ما ضربته بالبرا مليح مليح، راكم تشوفوا ولا لي كي البوماده، راكم تشوفوا ها زاد كاع ساحت، كانت شوية دروك ساحت بالبرا. شتي من نقعدو نخدمو يدير يعني يدير الحمان. هنايا شا غادي نزيد هنا، دوك نقعدو نضيفو الفرينة غير بشوية. انا شوفوا نعبر بالشوب ونفرغ باش نعرفوا الفرينة شحال كلات لنا. هنا درت واحد ما يعادل كاس تاع ليمونات، درت الفرينة كاس، وهنا غادي ندير نص فرفاره، ما نديروش ال sachet كاع، نديرو غير نص فرفاره. ما حنا ماناش باغيينها تجينا متفخه بزاف، تجينا شوي شوي، ونقعدو نضيفو الفرينة غير بشوية ونشوف، غير بشوية ونشوفو حتى نتحصلوا على عجينه طرية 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 الملمس. دوك تشوفوها ما تجيش كيما الصابلي ولا تجي طرية على الصابلي. هنا راني نوري لكم درت غير نص sachet، وال sachet الاخر دسيته، ما نسحقوا في حاجة واحدة اخرى نصيبوه. هنا درت الكاس ودرت الفرفاره، غادي نزيد الكاس الزاوج راكم تشوفوا فيا، وغادي نقعد نخلط. هنا دروك شا غادي نديرو، غادي دوك نخدمو بيدينا من بعد، ما غاديش نخدمو غير بالمغرف، لاخاطش المغرف ما غاديش تلم لنا العجين مليح. شوفوا هنايا البنات مازال العجينة طرية، زدت هذا الثالث، راكم تشوفوا حتى بصباعي راني نوري لكم الكاس الثالث. هنا دروك نخدمو بيدينا باش العجينة تلم لنا مليح، لاخاطش المغرف ما غاديش تلمها لنا مليح. ولها البنات راكم تشوفوا ال gaufrette، هذاك ال gaufrette للتزيين الشيرات، كي نطيبوها وكلشي نزينوها بال gaufrette. دوك تبعوني ودوك تشوفوا. قلت لكم هاد الحلوة تجيكم ما شاء الله. هنا درنا 3 كيسان فرينه، وهي شوفوا هي قد ما نقول لكم تبقى في النوعية تاع الفرينة. كاين اللي الفرينة تمتم تشرب لك، وكاين اللي لا ما تشربش، تقعد غير طرية تقعدي تزيديها كاع. يا سيدي نقول لك بالك تاكل لك تيا 4 كيسان ونص. انا هنا كلت لي 4 كيسان واحد شوية، واحد 2 مغارف هكا. ها هو على الرابع. دوك غادي نزيد غير شوية تلتم. قلت لكم العجينة ما تجيش قاصحة وما تخلوهاش طرية طرية، دوك تولي كي تقعدوا ديروها في الكوشة تسيح لكم. ها هي العجينة تاعنا، شوفوا كي طرية، هنا ما فيها ni بيض ni والو، راهي طرية. هنا راني ننعت لكم، قلت لكم دات لي 4 كيسان وواحد شوية. هنا شا غادي نديرو؟ دوك نديروها كي les boudins. هنايا راني شاعله الكوشة تاعي راهي تحمى، وهنا نشكلوا واحد ال boudin ونخدموا شكل الفرماج. يعني هنايا كما قال لك اسم على مسمى، شكل فرماج والمكون تاعها فرماج. تجيكم ما شاء الله، تجي طرية، تنجمي تخرجيها، تكون عندك مناسبة ولا تبغي تروحي ضيفه ولا ديريها كما قال لك مليحة شابه الخرجه الضيفه، وخصوصا الطراوه تاعها، الطراوه والبنه ما شاء الله. جربوها الشيرات، جربوها وتعرفوا شنو راني نقول، تجيكم ما شاء الله. هنايا قعدوا ديروا داك ال boudin ومن الفوق قعدوا شغل الطابو، ما تخلوش bombé هاكا، ونقعدوا نسرحوا في الجناب، نعاودوهم غير بشوية. انتي لا عندك coupe-pâte تعاوديها من ومن الجناب باه يجوا شابين، تجي مقاده مع بعضها بعض. ونقلبوا كيما راكم تشوفوا هنا الخدمي. هنا غادي نشكلوا كي الفرماجات، هالا بلا طابع عليك بلا والو، غير بالخدمي ونشكلوا كي الفرماج. هالا هنا راني صغرت لكم الحبات شوية، غادي من بعد غادي نزيد شوية فيهم، غير شوية ماشي بزاف. تبقى عندك نتيا تبغي ديري الحبات كبار تبغي الحبات صغار، هذه تبقى اذواق للبنات. كاين اللي يبغي الحلوة غير صغيرة، كاين اللي يبغي الحلوة شوية كبيرة، هنا تبقى مسالة ذوق. نقطعوها كاع كيما هكا، نضربوها ونعاودو نخالفو تعطينا الفرماجه. راكم تشوفوا خواتاتي الشكل هاكا، وغير بشوية على الخدمي باش العجينة تاعكم ما تفتت لكمش. ونرفدو كيما هاك، ديروا الخدمي غير من تحت غير بشوية ورفدي الحبة تاعك. شوفي قلت لكم هنايا الحبيبات شوية صغار، وانتي تبغي تكبري كبري. وهنا نديروا الورقة الطهي في الصيني ونحطوا الحلوة تاعنا، نكملوا كاع الحبيبات كما راكم تشوفوا. قلت لكم الكوشة راهي شاعله. هنا راكم تشوفوا هنا الحبات شوية كبرتهم، على بالك راكم لاحظتوا شوية على الاولين، وجاتني ما شاء الله. ومي طابو ما بانوش كيما نقولوا الفرق بيناتهم بزاف، لاخاطش هذاك النص تاع ال sachet تاع الفرفاره يدير المفعول تاعه شوية، parce que حنا ما درناش كاع sachet وحده، درنا غير نص. هاكا نكملوا كاع العجينة تاعنا. قلت لكم الكوشة راهي شاعله، باكي ندخلوا الكاطو تاعنا يطيب لنا غاية. وهاد الحلوة البنات طيب غير من تحت، ما طيبوهاش، ما تشعلوش عليها الكوشة من الفوق، شعلوا غير الكوشة من تحت طيب، تقعد شغل من الفوق، تقعد هي طايبه وهي بيضة. قلت لكم تجيكم ما شاء الله. نكملوا تاني الخدمة تاعنا كما راكم تشوفوا، نعاودوها غير بشوي بشوي بشوي. انا ما بغيتش نفوت لكم كاع المراحل باش تعرفوا الخدمة تاعها، هي غير سايسي العجينة وما تخافيش منها. هاكا نكملوا كاع الخدمة تاعنا. راكم تشوفوا العجينة كي طرية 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 طرية، يعني سيسوها باش تخرج لكم الحاجة مليحة. هاكا راكم تشوفوا. وكان اللي يديرها boudin ويقطعها غير كل المقروضات، انا لا بغيت نديرها لكم فرماج. voilà شوفوا كيبانوا الله يبارك شابين. دوك نكملهم كاع كيما هنايا. ها هو لا صايل الكاطو تاعنا طاب، راكم تشوفوا ربي يبارك. واني دايرة لها نشعل على العسل، راني دايرته هي يحمى. العسل اللي تخلوه يطبخ مليح باش نخدمو به الحلوى، ما ديروش العسل بارد، الا toujours يقعد حامي. راني نوري لكم شوفوا من نديرو فوق النار يولي خفيف. حنا الغرض تاعنا في الكاطو تاعنا الا العسل يكون خفيف ما يكونش ثقيل، باش الكاطو يشربه مليح. كي نرمدوه في ال gaufrette يحكم. وهنايا راني نوريكم قلت لكم هذا غير ال gaufrette غير من الرخيص، راه منه ولا عليه. كاين تاع شوكولا، تبغي تاع شوكولا، تبغي vanille، تبغي تاع les fruits. انا كملت هنا وقلت لكم درت كلشي vanille. راهم هنا راه رخيص، راه ينباع هادو 3 تاع les paquets كبار ب10,000. راني نوريكم شوفوا العسل كي راه خفيف دروك. حنايا طبخته خليته طبخ ونرمي فيه حبة الكاطو، نعسلها مليح كيما من نعسل المقروض ولا القريوش ولا، ونحطها في الكاوكاو، نحطها في ال gaufrette ونرمدوها مليح مليح. مادام راه فيها العسل حامي ال gaufrette يحكم لها مليح هاكا. ودركو كي ديروا ال gaufrette في الحبة شغل طابو عليه، دركو عليه باش يحكم روحه مع العسل هاكا. ولا شفتو بلاصة شوية خاوية زيدوا رمضوها راني غير الكاوكاو بال gaufrette هاكا. نزيد معاكم حبه اخرى تاني، خدمتها ساهله والنتيجة روعه البنات، النتيجة روعه. هنا راني ندير في المونتاج وعندكم راني نلاحظ بلي الغاز راني خليته شاعل، هذا هو راني نشوف فيه. كما راكم تشوفوا هنا راني نطابي تاني باش ال gaufrette يحكم. جا ما شاء الله. كملوا كاع الحلوة تاعنا. وهنا خواتاتي راني نقول لكم شوفوا ربي يبارك، دارت لي هذا العبر دار لي 43 حبه البنات، 43 حبه تاع من هذا النوع تاع الكاطو، ويجي ما شاء الله. خواتاتي جربوه اكيد غادي يعجبكم، parce que راني متاكدة من النتيجة تاعه. دوك هنا نحل لكم حبه وتشوفوها يجي ما شاء الله روعه. هنا خواتاتي نفكركم نقول لكم ما تنسونيش خواتاتي، دخلوا قناتي ودعموا اختكم و بارطاجوا لي وعطوني commentaire شباب وديروا لي j'aime. ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى المزيد، نزيد نوري لخواتاتي ونزيد نستافد انا منكم تستافدوا مني. ربي يحفظكم ان شاء الله. الى الملتقى، مع السلامة.